السلام عليكم، كي دايرين؟ يا كلشي لاباس؟ بارك عواشركم تعيدوا تعاودوا ان شاء الله يا ربي. قلت لك اليوم عندي لكم الحامض محكوك، حلو ديروه في كيكه، ديروه في حلوه، احسن من داكشي المصنع. ايوا غنحكو دابا. راه غسلنا الحامض ولا الليمون اللي بغيتو، ديروا الليمون. دابا وقت ما طيبنا الخبز ندخلو طاوله الفران باش ما يتحرق، ولي الفران يكون طافي وتيبقى ديروه بشي قريعه. والله الا تيبقى زوين. هادشي اللي كاين، نديروه ونيبسوه. والله الا تيجي زوين، احسن داكشي ديال القراعي. وما عرفتي اش درتي على يديك. تا الليمون الا بغيتو ديروا ليه هكا ديروا ليه هكا، ما كيجي زوين. دابا وقت ما طيبنا دابا الخبز درت لكم غير شويه نوريه لكم. ودابا مع العيد الا بغيتو ديروه في حلوه، كاين ما كاين من حاجه طبيعيه زوينه. مع درت هاد الحكاكه صحه فيها شويه ندير هادي. تيبقى شحال ديري في القريعه، بغيتي ديري كيكه تلقاي واجد، بغيتي ديري حلوه لا ما بقى تحكو، تيجي زوين وتتبقى نيت فيه الريحه ديالو مجهده. يلا ان شاء الله تيوجد احنا معاكم ان شاء الله. يلا السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا كلشي لاباس؟ ها هو الحامض ديالنا، هو وجد، ها هو كرم. درناه فوق الفران فين درناه، حيت البحث نطيب الخبز ودرتو فوق الفران، درتوه في شي صينيه وخليتو تاكرم. ايوا راه نهار اخر هذا. ايوا هادشي اللي كاين، ها هو ها هو راه كرم. تديروا في حلوه، ديروه في كيكه، ديروه في شي قرعه وخلوه، ديروه في شي بلاكار ولا شي حاجه، ديروه شي قريعه. ايوا هادشي اللي كاين. يلا نهاركم مبروك.